پہلا کلمہ طیب، پہلا کلمہ طیب، طیب معنی پاک، طیب معنی پاک، لا الہ لا الہ الا اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ. شہادت، شہادت معنی گواہی، شہادت معنی گواہی، اشہد ان لا الہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ، وحدہ لا شریک له، لا شريك له، وأشهد أن، وأشهد أن محمدا، محمدا عبده ورسوله، عبده ورسوله. تيسرا كلمة تمجيد، تيسرا كلمة تمجید معنی بزرگی، تمجید معنی بزرگی. سبحان اللہ، سبحان اللہ، والحمد للہ، والحمد للہ، ولا الہ، ولا الہ الا اللہ، الا اللہ، واللہ اکبر، ولا حول ولا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، إلا بالله العلي العظيم. چوتھا کلمہ توحید، چوتھا کلمہ توحید، توحید معنی اکیلا، توحید معنی اکیلا، لا الہ لا الہ الا اللہ الا اللہ، وحدہ وحدہ لا شریک له، لا شریک له، له الملک، له الملک، وله الحمد، وله الحمد، يحيي يحيي ويميت، ويميت، وهو وهو حي لا يموت، حي لا يموت، أبدا أبدا، أبدا أبدا، ذو الجلال والإكرام، ذو الجلال والإكرام، بيده الخير، بيده الخير، وهو على كل، وهو على شيء قدير، شيء قدير. پانچواں کلمہ استغفار، پانچواں کلمہ استغفار، استغفار معنی توبہ کرنا، استغفار معنی توبہ کرنا، استغفر اللہ، استغفر اللہ، ربی، ربی، من كل ذنب، من كل ذنب، أذنبته، أذنبته، عمدا أو خطأ، عمدا أو خطأ، سرا، سرا، أو علانية، أو وأتوب إليه، وأتوب إليه، من الذنب الذي، من الذنب الذي أعلم، أعلم، ومن الذنب الذي، ومن الذنب الذي
لا أعلم لا أعلم إنك أنت إنك أنت علام الغيوب علام الغيوب وستار العيوب وستار العيوب وغفار الذنوب وغفار الذنوب ولا حول ولا ولا قوة ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلا بالله العلي العظيم چھٹا کلمہ رد کفر چھٹا کلمہ رد کفر رد کفر مانے کفر مٹانا رد کفر مانے کفر مٹانا اللہم إني اللهم إني أعوذ بك أعوذ بك من أن أشرك من أن أشرك بك شيئا بك شيئا وأنا أعلم وأنا أعلم به به وأستغفرك وأستغفرك لما لا أعلم لما لا أعلم به به تبت عنه تبت عنه وتبرأت وتبرأت من الكفر من الكفر والشرك والشرك والكذب والكذب والغيبة والغيبة والبدعة والبدعة والنميمة والنميمة والفواحش والفواحش والبهتان والبهتان والمعاصي والمعاصي كلها كلها وأسلمت وأسلمت وأقول وأقول لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد